السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحلى وأغلى إخوات. تمام، وده حبايبنا الرقم اهوت لكورس تعليم الخياطة من الصفر. تمام، 0 10 9 44 2 16 75. ده حبايبنا الرقم اهو، هثبته لكم. أي حد عاوز يتواصل للكورس هيقول لي يا أبو سما عايز أخش معاك كورس تعليم الخياطة من الصفر، سجل الرقم ده باسم أبو سما هيظهر عندك. تمام، يلا بينا نبدأ الفيديو عشان ما نطولش عليكم. ويا ريت يا حبايبنا اللي داخل مع ابو سما كده ما ينساش اللايك الجميل. اعتبري دلوقتي ان انت اول درس هتاخديه في كورسات تعليم الخياطه مع ترز الجلد دلوقتي. تمام، يلا هنبتدي كده بالصلاه على النبي. هاتي ورقه وقلم وسجلي معايا المقاسات بتاعتك. اول مقاس يا حبايبنا في الفستان اللي احنا هنعمله، بناخد مقاس الفستان القرصاج اللي فوق. تمام، الفستان مكون من اتنين، جزء علوي لحد هنا والجزء السفلي اللي هو بتاع الجيبه. اول حاجه هنبدا ناخدها، هناخد طريقه رفع المقاس. بنبدا ناخد من هنا لحد الوسط. تمام، بيديك الطول المناسب 30 40، ما بتزوديش حاجه. يبقى كده اول مقاس خدناه. تمام، تاني مقاس بناخد دوران الصدر، بنلف المازوره حوالين المانيكان كامل كده كده. الصدر يا حبايبي ده تاني مقاس. ام يوسف عليكم السلام ورحمه الله وبركاته، جمعه مباركه عليك. وبنزود 4 سم براح. تمام كده، او 5. يبقى ده تاني مقاس. تالت مقاس بناخد دوران الرقبه بتاعنا. تمام، بنقسم دوران الرقبه على كام؟ على 4. السقوط في الظهر 3 ثابت، كبير او صغير. تمام، والمقاسات السقوط الكبير بقى بناخده على المقاس. تمام، يبقى احنا كده خدنا الرقبه والطول ودوران الوسط، كده 3. رابع مقاس من اول الكتف هنا لحد طول الكم الاساسي لحد المعصم. وبنزود عليه كام يا حبايبنا؟ بنزود على طول الكم بتاعنا 5 سم عشان الرفع. يبقى احنا كده خدنا الجسم اللي فوق للقرصاج. بنحدد بقى وسط الجيبه نهايه القرصاج. نهايه القرصاج اللي هو الوسط ده بيبقى بدايه الجيبه. وبنبدا ناخد طول الجيبه من اول هنا كده لحد الطول الاساسي اللي بناخده. تمام، وبنزود على الطول 5 سم. يبقى احنا كده يا حبايبنا عرفناكم المقاس بالكامل على المانيكان. طب دلوقتي يا اسامه عايزين بقى نبدا في الشرح. بصوا يا حبايبي، اول حاجه هنبدا ناخدها ان شاء الله قبل ما نبدا وقبل ما نعمل اي حاجه، طبعا الفستان اهو هنركنه وهنبدا نرسم لكم الباترون الاساسي الاول. تمام، الباترون الاساسي يا حبايبنا ده اللي هيحدد الفستان بتاعنا. يا ريت الشير واللايك لابو سما والتعليق الجميل. وعاوزين نشوف يا حبايبنا في كام اخ واخت هيخشوا معانا النهارده في اللايف بتاع يوم الجمعه. هتعدوا اللايفات بتاع يوم الثلاث ولا ايه؟ احنا كنا بنستنى يوم الجمعه مخصوص نعمل فيه لايف اقوى فيديو، بس بصراحه شفت متابعين يوم الثلاث امبارح خلوني محتار. تمام، عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا فندم الكورس كامل بينزل لك على الواتس وبتابع معاك درس بدرس. بصوا بقى يا اجمل اخواتي، احنا دي القماشه هنعرفكم دلوقتي ازاي نرسم الباترون الاساسي بطريقه سهله وبسيطه. تمام. اول حاجه بناخدها في الباترون الاساسي بنقيس العرض بتاعنا. العرض بتاعنا كام؟ العرض بتاعنا يا حبايبنا 50 سم. تمام، اول حاجه العرض بتاعنا بنقيسه 50 سم بالبراح. بنقص الباترون بالبراح بتاعنا. تمام، وهنبدا ايه؟ نقسم القماش اهو. ده يعتبر الجزء العلوي اللي احنا هنعمله دلوقتي، الجزء العلوي للفستان ده رسم الباترون. بنبدا ايه؟ يبقى احنا كده قصينا ايه؟ ديت من اول الرقبه من فوق لحد الوسط بتاعنا يا حبايبنا كام؟ 40 سم. ال 40 اهو. هل بنزود حاجه يا ابو سما على الطول من هنا لحد الوسط؟ لا، مفيش زياده. يبقى بناخد الطول صافي. الزياده فين؟ الزياده في الوسع بس يا ابو سما. اللي داخل مع ابو سما يا ريت ما تنسوش اللايك لللايف ده. وعايزين يا حبايبنا نعمل حمله كده، صلوا على محمد عليه الصلاه والسلام. وان شاء الله باذن الله هعرفكم الوقت التفاصيل الكامله في الفيديو ده. يعني احنا دلوقتي بنعمل ايه؟ الباترون الاساسي قبل ما ننفذ الفستان. يا ريت اللي داخل مع ابو سما ما ينساش اللايك لللايف.
دلوقتي طلعنا الصدر بتاع ايه؟ بتاع الباترون الاساسي. هنبدا نطلع الظهر كمان. هنجيب ديت نحطها عليها بنفس الشكل كده. ونبدا ايه؟ نشيل الزوايد اللي هي في الجسم التاني اهو. يبقى احنا كده يا حبايبنا معانا ايه؟ معانا 2 نفس الشكل كده، واحده صدر وواحده ظهر. تمام؟ عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ان شاء الله باذن الله جاي لكم الوقت. قبل ما نبدا كده يا حبايبنا احنا ايه؟ جبنا التليفون برضك عشان نقيم معانا اهوت المجموعه اللي هتخش معانا ويجي لها الاشعار بنفس الايه؟ الاسم. قبل ما نبدا هنخش كل مره نقيم المتابعين اللي معانا عشان نعمل مجموعه لحد ما المجموعه تكبر. بصوا يا حبايبنا، الصفحه بتاعتنا مكتوب فيها فوق فين؟ كورسات تعليم الخياطه. دي بتفتحها كده بتلاقي نفسك دخلت في جروب. الجروب في كام؟ في 4600 اهو، 4600. تمام؟ هنبدا نخش معاكم في اللايف اهوت. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بصوا يا حبايبنا، احنا دلوقتي هنرسم الباترون الاساسي بقى. هنبدا نتني دي كده بنفس الشكل، وهنتني ده اهي. يبقى احنا كده معانا 2، واحده صدر وواحده ظهر. احنا هنشتغل لكم الوقت يا حبايبنا كامل. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. هنبدا يا حبايبنا نشتغل على الظهر لوحده وعلى الصدر لوحده. تمام؟ تمام. اول حاجه هنبدا نعملها هنشتغل على دوران الصدر بتاعنا. تمام؟ هنركن الظهر دلوقتي. دوران الصدر اول حاجه بناخدها كام يا ابو سما؟ بناخد اول حاجه هتعملي دوران الرقبه من الناحيه المقفوله. ركزوا يا حبايبنا، من الناحيه المقفوله هننزل نزول 3 في الظهر. هننزل نزول هنا ثابت 7 سم. النزول 7 سم في الصدر نازل. العرض بتاعنا بنقسمه على 4، جه 7 جه 8 زي ما يكون. ونبدا نحط المسطره اهو وناخد دوران الصدر. تمام؟ يبقى احنا كده خدنا دوران الصدر بتاعنا بنفس الشكل. بنرجع نقيس عرض الظهر من العضمايه للعضمايه. عرض الظهر يا حبايبنا من العضمايه للعضمايه من اول القماش، وبناخد المقاس بتاعنا اهو ونزود سم عشان تركب الكم. بننزل نزول ثابت في الكتف 6 سم ونوصلها بنقطه دوران الرقبه. انا بشتغل بالمزوره يا حبايبنا من غير مقاس. تمام؟ بنرجع ناخد دوران الجيرو بتاعنا نص القرصاج من اول فوق هنا لحد تحت. ده يسمى بالقرصاج للفستان. بنبدا نقسمه على 2 اهو، ونبدا ايه؟ نطلعه لبره كده ناخد بيه دوران الجيرو. شايفين المسافه دي؟ بنخش بها نفس الطريقه من تحت ونوصلهم ببعض كده. تمام؟ يبقى انا كده ماشي خطوه خطوه معاكم يا حبايبنا، مفيش اي ايه صعوبه. هنطلع فوق 2 سم ونخش جوه 2، هنا 2 وهنا 2. ليه؟ بناخدها بميل كده. الفراغ ده بيساعدك في وسع الصدر شويه، ما يبقاش شده من تحت الباط. تمام؟ استاذ زكريا مشرفنا ومنورنا، اهل سوريا. ام ياسين مشرفانا ومنورانا. نبدا ناخد الوسع بتاعنا من تحت الجيرو ووسع الوسط. وسع الوسط بتاعنا بنفس الشكل كده. طبعا بنوصل الوسع بالوسط اهو. شايفين الوسط يا حبايبنا قليل عن الصدر بقد ايه؟ تمام؟ هنبدا نشتغل على قص الصدر دلوقتي. ده رسمه الصدر اهي للفستان. نبدا نشيل الصدر اهو الوسط. بعد ما شلنا الوسط يا حبايبنا بنيجي نشيل الجيرو. شيلنا الجيرو كمان اهوت. تمام؟ هنبدا نشيل ايه؟ الكتفين مع بعض. يا ريت اللي داخل مع ابو سما ما ينساش اللايك الجميل. اللايكات يا اجمل اخوات. عاوزين نشوف النهارده جماهير يوم الجمعه هتعدي يوم الثلاث ولا لا. يبقى احنا كده اشتغلنا على الصدر اهو. واللي عاوز يقدم في كورس تعليم الخياطه من الصفر هيكلمني بعد اللايف. انا بحب اقرا التعليقات والله العظيم. تعليق حبيبه، اهلا وسهلا بيك. سوسو ام رمضان المستعين بالله، عليكم السلام. ايوه كده يا حبايبنا، عايزين التعليقات تملى اللايف النهارده كده ونشوف اجمل اخوات منورين الصفحه. بعد ما عملنا الصدر كده يا حبايبنا فتحناه اهو بنفس الشكل. هل الوسع بتاع الصدر ده، عليكم السلام ورحمه الله وبركاته،
بصوا يا اجمل اخوات، الوقت الصدر بتاعنا ده، الوسع بتاع الصدر ده زي ده؟ لا طبعا، الصدر بتاعنا قليل 10 سم. تمام. بصوا يا حبايبنا، احنا هنعمل دلوقتي مسابقه بسيطه في نفس اللايف. مسابقه، شايفين اللي هيعمل هنا دي اللايف بتاعي شغال اهو، اللايف اهو. هنعمل على المشاركه كده، وهنيجي نعمل على المجموعات. شايفين ان دي المجموعات يا حبايبي بتاع الخياطه، اي حد مشترك في مجموعه يعمل كده اهي. يبقى على كلمه مشاركه وتعملي مشاركه في المجموعات عندك. شاركت في 20 مجموعه، ابعتي لي وانا ان شاء الله هيبقى لك هديه مع ترز الجيل ان شاء الله بامر ربنا. يا اما تاخد الكورس تليجرام مجانا، يا اما تاخديه واتس مجانا. تمام. احنا شاركنا اللايف يا حبايبي. يا ريت اللي داخل مع ابو سما دلوقتي ما ينساش اللايك الجميل للصفحه. بصوا يا حبايبي، الوقت بقى عايزين نصرف البنس يا ابو سما للصدر ده. نعمل ايه؟ بصوا يا حبايبي، شايفين الجيرو بتاعنا ده؟ الجيرو ده بنيجي في نص مسافه الجيرو بالظبط وناخد علامه. تمام. خدنا علامه ايه؟ قبل ما ناخد العلامه الثانيه من تحت بنقسم الصدر بتاعنا بالظبط. بنقسم الصدر من النص كده يا حبايبنا اهو. الكورس بينزل لك 40 محاضره قص وتقفيل على المكن وبتابع معاك. انا قسمت الصدر ده ليه؟ عشان احدد لكم المسافه اللي احنا هنعمل بيها هنا. تمام. خدنا نص الجيرو، بنيجي هنا نقسم نص المسافه دي. تمام. بعد ما قسمنا نص المسافه اللي احنا من اول الخط ده لحد هنا قسمنا نص المسافه دي، بنبدا نيجي ايه؟ نطلع ننزل بالمسافه اهي. نطلع بقى لحد قصاد دي، لحد ما تيجي قصاد ايه؟ قصاد دي، ونوصلها بها اهي. شايفين كده يا حبايبنا؟ ده تصريف البنس بطريقه سهله جدا. بنخش جوه هنا 5 وننزل 5 وناخدها بميل كده اهي. هل كده دي فيها حاجه في تصريف البنس صعبه؟ ربنا يبارك فيك، شكرا لحضرتك. الله المستعان بالله. ربنا يبارك فيك يا احمد ابراهيم، شرفنا منورنا. رفايده علي، التعليقات ديت اقسم بالله بتديني حماس ان انا اكمل معاكم اجمل اخوات. واللايكات بتاعتكم والشير كده. عاوزين اللايف ده، عاوزين نشوف جماهير يوم الجمعه في الفيديو ده عشان هنشرح الفستان دلوقتي. يبقى انا كده صرفت البنس فين؟ اول حاجه نص الجيرو، نص المسافه دي. نطلع بالمسافه دي لحد قصاد دي بنفس الشكل كده. بقينا قصاد العلامه اهو. نخش بقى كده جوه، نخش هنا 5 وتحت 5، ناخد علامه وعلامه. انهم عاملين ايه اهي. انا صرفت البنس دلوقتي. خدت مزوره ولا خدت حاجه؟ تمام. بصوا بقى اجمل اخوات، احنا دلوقتي انا ثواني كده خليكم معايا. 97 اللي داخلين ومشرفين الدنيا مع ابو سما. احنا صرفنا البنس ازاي اهي. هنبدا نعمل ايه بقى اجمل اخوات في تصريف البنس دي؟ بصوا يا اغلى اخوات في الدنيا، هنبدا نيجي ناخد. شايفين انا بقص ازاي اهي. هقف بقى فين؟ هقف عند اول نهايه الخمسه الاولانيه. اول نهايه الخمسه الاولانيه اهي، وهناخدها بميل اهي. نبدا نطلع بميل على التصريف اهو. تمام. يبقى احنا كده صرفنا اول كتف بطريقه سهله وبسيطه. 99 اللي مع ابو سما، اي اخ واخت عاوز ياخد كورس لتعليم الخياطه من الصفر، بينزل لك 40 محاضره وبتابع معاك في الكورس بنفس درس بدرس. الفيديوهات مسجله تقدر تشوفها في اي وقت عشان خاطر شغلك اهي. ابدا الف تصريف البنس اهو. هل كده يا اجمل اخوات في الصدر بالنسبه للصدر بتاع الباترون الفستان في كده اي غلطه ولا اي حاجه تتوهكم؟ تمام كده الشرح 100 100. نشيل الصدر بقى ونبدا الوقت ايه؟ نبدا على الظهر بتاعنا عشان نبدا بطريقه ايه؟ الفستان بطريقه سهله وبسيطه. ده الظهر يا حبايبي. ايه الاختلاف اللي في الظهر يا ابو سما؟ شايفين الناحيه اللي هي المقفوله دي؟ بنبدا ننزل 3 3 في كام؟ في القسمه على 4 3 في 7 اهي. ناخد عرض الكتف من اول القماشه لحد هنا ونزود سم. بننزل نزول 6 سم. تمام. ونوصلها بالنقطه الرئيسيه اهي. هنبدا ناخد الجيرو بتاعنا نص الكورساج ده. يبقى احنا اتفقنا ان احنا ايه؟ بنقيس دي كده وناخدها كده اهي ونطلع بها لبره اهي. وناخد الجيرو ونوصلها بدي. طبعا نخش 2 و2 وناخد الدوران اهي. تمام كده؟ تمام. ده كده بالنسبه لايه؟ بالنسبه للظهر بتاعنا. في اختلاف بسيط هيبقى في الظهر بس بعد ما نقص. جمعه مباركه على الجميع. بصوا يا حبايبنا اهي. اول حاجه هنقصها دوران الرقبه. تمام. هنشيل الكتف اهو كامل. يبقى احنا شلنا دوران الرقبه والكتف بتاعنا. عليكم السلام. ربنا يبارك فيكم كل ذوق والله. بس انا والله العظيم انا نفسي المتابعين بتوع الجمعه، بس احنا عشان احنا بنبقى اجازه يوم الجمعه يعني، نفسي جماهير يوم الجمعه يبقى يعدوا اي لايف عشان اسيب
الفيديو المهم ليوم الجمعه. تمام. محمد نور مشرفنا، ربنا يبارك فيك، تسلم. بص يا اجمل اخوات، احنا كده الوقت الظهر بقى في اختلاف ايه يا ابو سما؟ بنيجي نقسم الظهر هنا كده ونفتحه خالص. احنا كنا بنقسم الصدر وما فتحناهوش ليه يا ابو سما؟ عشان الصدر بتاعنا مفيش فيه سوسته، مش هيتفتح. الظهر ده هنفتحه خالص اهو. يبقى احنا كده فتحنا الظهر بتاعنا اهو. تمام، عشان السوسته اللي في الظهر. وهنصرف البنس بنفس الشكل برضك، نص القرصاج ونص المسافه، ونعلمها اهي ونيجي قصادها بنفس الشكل اهو وناخد علامه. نص نص اهو ونص المسافه، ونيجي قصاد دي بالظبط اهو وننزل ونوصلها بالعلامه. يبقى احنا كده عملنا الاثنين بتوع البنس اهو، نص الجيرو ونص المسافه دي، ونوصلهم ببعض وناخد ميل بدوران اهو اهي. تمام كده، تمام. يبقى احنا كده ايه، هنبدا نصرف في الظهر. يبقى احنا كده عملنا ايه يا اجمل اخوات؟ عملنا القرصاج للفستان من فوق اهي، ونيجي نفس الطريقه اهو. يبقى احنا كده يا اجمل اخوات عملنا ايه؟ صرفنا الظهر وصرفنا الصدر وفتحناه. المفروض الظهر ده يبقى مفتوح خالص كده عشان تركيب السوست. تمام. يبقى احنا كده معانا ايه؟ الصدر والظهر اهوت معانا بنفس الشكل. تمام كده، تمام. هنبدا نعمل ايه بقى يا اجمل اخوات؟ هنبدا دلوقتي نجيب القماش ونشتغل على الفستان عملي. ده الباترون اللي رسمناه اهو، نركنه ونجيب ايه؟ نجيب القماشه بتاعتنا. قبل ما نعمل اي حاجه، القماش المطلوب 4.5 متر قماش عرض 75. 4.5 متر قماش عرض 75. تمام. القماشه بتبقى معانا بنفس الشكل اهي، اي اتجاه من اي طرف في القماشه اهي، بس من الاتجاه للناحيه المفتوحه اهي. هنبدا نجيب الطرف ده اهو نسحبه كده اهي. هنبدا دلوقتي نشتغل في الفستان عمل اهو. ركزوا بقى يا اجمل اخوات، لا مش هينفع كده. مفيش. فين التعليقات؟ اخر تعليق واقف معانا بتاع مين؟ ام احمد. لا يا اجمل اخوات، يلا اللي هيستفيد من النهارده من الفيديو يكتب تام، واللي عاوز يقدم في الكورس رابط الواتس المباشر المثبت اهو. احنا كده تنينا القماشه ايه على وضعها اهو مثلث. تمام، تمام. هنبدا نعمل ايه بقى يا اجمل اخوات؟ احنا قلنا نهايه القرصاج اللي هو الوسط ده اللي بيحدد وسط الجيبه. احنا هنبدا بوسط الجيبه الاول اهو. هنقيس الوسط ده، قسنا الوسط اهو من هنا ومن هنا اهو. بعد ما قسناه كده ادانا المسافه دي، ادانا المسافه دي يا حبايبنا اهي. هنبدا نتنها كده وناخد ايه؟ وسط الجيبه بتاعتنا. هنبدا ننزل نزول لتحت يناسب الوسط ده. يعني شايفين النص اللي هنا، نص دي نصها بنحطها على السن بتاع اهي المثلث اهو. ونقعد ننزل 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 لحد ما تدينا ايه؟ مقدار الوسط بتاعنا. ونبدا ايه؟ نعلم اهو. ناخد علامه هنا وناخد علامه هنا. بعد ما علمنا اهو يا حبايبنا، ثواني اجيب لكم حاجه بيضه عشان تبان اهي. شايفين بقى؟ انا خدت علامه هنا وعلامه هنا. هنيجي في نص العلامه وننزل سنتي لتحت اهي. النزول العلامه اللي احنا نزلناها لتحت دي ليه؟ عشان اما نيجي ناخد الدوران بتاع الجيبه يبقى معانا مظبوط اهي. كده يا حبايبنا العلامه باينه ولا اوضحها اكتر؟ يبقى احنا كده يا حبايبنا خدنا العلامه اهيت معانا. لا الابيض احسن. نبدا بقى ناخد الطول من الطرف لحد الطول الاساسي. الطول بتاعك جه 100، جه 200، جه 110، جه 120 براحتك اهي. يبقى ال 120 تفضلي تمشي بال 120 طول الوسط اهي اهي. تمام. يبقى انت كده علمتي العلامات بتاعتك من هنا على مقدار الوسط اهو. تمام كده اهي. يبقى احنا كده رسمنا الجيبه بتاعتنا كامله. هنبدا نعمل ايه يا حبايبنا؟ هنبدا نيجي نقص الوسط اهي. يبقى احنا كده حددنا الوسط بتاع الجيبه من ايه؟ من القصه دي. ونيجي هنا من تحت اهو اهي. بالنسبه للكورس يا حبايبنا، الكورس عملي، بينزل لك فيديوهات قص وتقفيل على المكنه، وبتابع معاكي في الكورس بنفسي درس بدرس ان شاء الله باذن الله. ال 52 تعليق شرفنا ومنورنا اجمل اخويا.
ال 120 اللي داخلين مع ابو سما، يا ريت كل يا حبايبنا يشارك. عليكم السلام. 25 يا حبايبنا لايك بس داخلين معانا في اللايف، 100 معانا في اللايف دلوقتي وما فيش الا 50 لايك اتعملوا. لا يا اجمل اخوات كده هتزعلوا ابو سما منكم. تمام، يبقى احنا كده عملنا الدوران بتاع الجيبه بطريقه سهله وبسيطه. شايفين القصه طالع معانا مقدار الوسط ده، بصوا يا حبايبنا لو عملناه كده وجبنا ايه، وجبنا الصدر بتاعنا، ده الصدر اهو يا حبايبي. بصوا لو جبنا الصدر بتاعنا على قصة الفستان، شايفين بتيجي رسمة مع الوسط ازاي؟ الجزء الغامق بتاع الباترون، وده القصة الكاملة اهي. في التركيب بتيجي نفس المقاس بالظبط اهو. يبقى احنا كده خلصنا قصة الفستان مع بعض. انا كده راسم لكم الباترون الاساسي ال 167 اللي مشرفين الدنيا مع ابو سما. اي اخ واخت عاوز يخش في كورس تعليم الخياطة، معاه 4 كتب لرسم الباترون مجانا. الاربع كتب مجانا، وبنزل لك شهاده خبره معتمده بعد رابع درس. والكورس كامل بينزل لك على الواتس 40 محاضره، فساتين اطفال، اسدالات صلاه، جلاليب بيتي، دريسات، شميزات، جارديجان، بنطلون حريمي رجل واسعه، بناطيل عاديه، فساتين سواري صغيره وكبيره. بنزل لك حتى كورس تشطيب عامله لك، ازاي تعملي الجيب الشاق والمرد والاسوره والليا والتجهيزات. كل ده بينزل لك ب 100 جنيه فقط. تتعلمي الخياطه كامله ب 100 جنيه، وهتابع معاكي كمان مجانا. اه يا فندم، لا مش الحصه، الكورس كامل بال 100 جنيه. انا عاملها زي دعم كده وصدقه لله. خلاص تمام. ال 165 اهو. يبقى احنا كده عملنا ايه؟ عملنا الجيبه بتاعتنا اهو. طب دي باقي الفستان ده، باقي الحاجه يا ابو سما، نبدا نعمل بقى بالباقي ازاي؟ بصوا يا حبايبي، يبقى ده باقي القماشه معانا اهو. على وضع القماشه طبعا بتبقى لفه معانا كده عشان احنا واخدين الجيبه. شايفين الحرده؟ بصوا يا حبايبي، بنيجي هنا نقص، هنركن دي. هنيجي بقى دلوقتي معانا القماشه بتاعتنا دي، هنعمل بها ايه يا ابو سما؟ احنا معانا دلوقتي القماشه 2 اهم مفتوحين، عدد مفتوحه. تمام، هنبدا نعمل ايه؟ هنبدا نيجي نقسم القماشه دي نصين عشان ما نلخبطش اهي. تمام قوي كده. هيبدا بقى نجيب ايه؟ الباترون اللي احنا رسمناه. ده الباترون اهو. احنا قلنا هننفذ على باترون عشان المتابعين اللي عاوزين باترون. ركزوا بقى يا اجمل اخوات كده. عليكم السلام. ال 63. يا ريت كل اخ واخت يقدر ابو سما في الفيديو ده. عاوزين نشوف جماهير يوم الجمعه، جماهير يوم الجمعه يا اجمل اخوات. ترفعوا راس ابو سما كده، وعاوزينكم احسن من بتوع ال 300 مره اهي. بصوا يا حبايبنا، هنبدا نيجي هنا نقص ايه؟ الباترون كامل اهو. يبقى احنا كده ده الرسم على الباترون اهو. بقى يا حبايبنا هنبدا نعمل ايه؟ هنبدا نقص اهو. لا انت كده بتبقى واخده الباترون بالبراحات بتاعته، يعني انت بتقص على طول اهي. هتشيلي الجسم اللي تحت ده اهي، ونشيل الجيرو. هو شغل زي ما انت اول ما ترسمي الباترون بتقص عليه، ما بتشيليش هم حاجه بقى اهي. وكمان الباترون بيوضح لك تدوير الدوران الرقبه، جت كبيره بتصغرها شويه وانت بتقصي، جت صغيره الجيرو جو صغير، يبقى انت معاكي ايه؟ القصات. يبقى انت كده رسمت قصتها على الباترون اهو. تمام كده؟ تمام. يبقى ده بقصه الباترون اهي. طبعا تصريف البنس هتصرفها بقى بنفس طريقه ايه؟ قصه الباترون. انا مش هصرف البنس دلوقتي عشان هعرفكم هنحط الجيبه على الصدر ده ازاي. تمام؟ نيجي نرجع للظهر بتاعنا اهو. نبدا نشق ده نصنا اهو. تمام. عليكم السلام. ال 163 اللي داخلين مع ابو سما، اللي عاوز يقدم في كورس تعليم الخياطه مش هتندمي والله. الكورس بتابع معاكي بنفسي، كورس كامل بينزل لك ب 100 جنيه. اظن ال 100 جنيه ما تجيبش الوقت حق سندوتش كريب. فان شاء الله باذن الله احنا عاملين دعم يا حبايبنا ومتابعه، يعني ايه؟ بنقف مع المتابعين اللي محتاجين بصراحه يتعلموا بجد. احنا بنحب نشجع المعلومه، بنحب الناس اللي ايه؟ اللي بتحب يبقى دي بقى ايه؟ هنفرغها اهي تاني اهي. يبقى احنا هنطلع ديت ايه؟ بتفريغ البنس اهي. يبقى احنا كده معانا ايه؟ الظهر اهو. يبقى كده الظهر اتفرغ معانا. خد حاجه؟ لا. هنرجع نجيب تاني اهو. ده الصدرين اهو. هنرجع للظهر التاني اهو اهي. نقص
العرض بتاعنا اهو، ونيجي هنا اهي. الكورس كامل 40 محاضره بينزلوا لك على الواتس، بتضغطي عليه بيفتح معاكي وتقدري تسمعي بقى في الفيديو جزء قص وجزء تقفيل اهي. احنا كده معانا ايه؟ تصريف ايه؟ البنس بتوع الظهر والصدر. يبقى احنا كده يا حبايبنا ماشيين مع بعض ايه؟ خطوه بخطوه اهو. في كده اي لخبطه في الشغل والله لو انت مبتدئه هتقدري تشتغلي في الفيديو ده. وبالنسبه للرقم اهوت، الرقم بتاع تعليم الخياطه من الصفر اللي عاوز يتعلم هيتواصل معايا على الرقم ده 0 10 9 44 2 16 75. هتقولي يا ابو سما عايز اعرف تفاصيل الكورس بتاع تعليم الخياطه. عليكم السلام. يبقى احنا كده نشيل دول بقى ونعمل ايه؟ هنيجي يا حبايبنا نجيب الجبه بتاعتنا اهي. بعد ما صرفنا البنس ده الجبه بتاعتنا اهي. طبعا بصوا يا حبايبنا ده الظهر اهوت وده الصدر بتاعنا اهو. تمام. يبقى احنا كده رسمنا قصه ايه؟ قصه الفستان معانا طالعه بكل بساطه اهيت مع ابو سما. يا رب يا حبايبنا يكون طريقه الشرح اللي انا بشرحها بتوصل لكم المعلومه بكل بساطه. وده بتاعه الصدر اهي. هنبدا الوقت نشتغل معاكم في ايه بقى يا اجمل اخوات؟ هنرجع نشتغل الوقت مع بعض في قصه الكم الباف. الكم الباف اللي كله بيسال عليه، عايزين يتعلموا الخطوات خطوه خطوه. بس قبل ما نبدا بصوا يا حبايبنا اللايف دلوقتي شغال معاكم اهو. ده الازرق ده اللايك، بتضغط اللايك كده بتقومي زقه بايدك كده. شايفه السهم ده؟ السهم بتاع المشاركه ده بتضغطي عليه كده بيجي لك مشاركه في مجموعات اهي. بيجي لك المجموعات دي بتبداي تشاركي فيها كده اللايف. بيظهر عندي ان انت بتشارك اللايف فبميزك من المتابعين اللي هم ايه معانا. يا رب يا حبايبنا اللي داخل مع ابو سما دلوقتي يكون هيعرف يشير الفيديو ازاي. كل ده يا حبايبنا معانا 200 في اللايف، 200 واحد داخلين مع ابو سما في اللايف ومفيش الا 50 لايك. هتزعلوا ابو سما منكم؟ يا ريت يا حبايبنا ما حدش يزعلني. اقسم بالله انا الله اعلم انا بتعب في الفيديوهات قد عشان اطلع لكم الشرح بالدقه كده. فعايز تقدير اللايك ده بيروح لخمسه غيركم. اما تعملوا لايك بيروح لخمسه. فالخمسه اللي بيجوا يا حبايبنا، الخمسه اللي بيجوا معانا بيبقوا في عرض معلومه منكم. تمام. احنا هنشيل بقى ديت وهنشيل دي كمان. ليه؟ هنشتغل لكم الكم على القماشه الغامقه عشان تبقى باينه في في الشرح. شفتوا يا حبايبنا انا بركز في التفاصيل حتى ازاي؟ يا ريت تبقوا معانا زي ما انا بعمل معاكم كده. ده الجير اهو. اصل لو حطيت التاني الاحمر مش هيبان. ده يبقى معانا القماشه اهي بنجوزها كده على 2. القماشه بقت مجوزه معانا كده على 2 اهي، بنعملها على 4 اهي. القماشه كده عدت على ايه؟ على 4. الناحيه المقفوله ناحيتنا. بنبدا نجيب المقاس بتاعنا. بنقيس الجير اهو. بعد ما قسنا الجيرو بنحطه كده وناخد العلامه. قبل ما ناخد العلامه ونقيس اي حاجه بنعمل ايه؟ بنقيس 12 سم وناخد خط. ال 12 سم دول ايه؟ دول الكشكشه بتوع الباف. ونبدا ناخد الوسع تاني بقى اهو من على الخط اللي تحت اهي. وننزل نزول هنا كام؟ 8 سم في السواريه على ال 12. تمام؟ ونبدا ناخد الطول الاساسي من تحت هنا ونزود 5 للرفع. وسع الكم من قدام 14 سم اهي. ونرجع نوصلها بالكم كده. الدولي بنحدد بقى مسافه الباف من هنا لحد هنا 12. تمام اهي. ونبدا ننزل بقى كده يا حبايبنا اهو. تمام لحد تحت كده. ونبدا ناخد الوسع بقى بتاعنا. النزول اللي احنا واخدينه اهو بنوصل دي النقطه بده اهي. تمام. ونبدا نيجي من على الباف اهو ننزل بقى تحت كده اهي. طبعا الكم الباف القصه بتختلف خلاف الكم العادي اهي. بننزل ازاي يا حبايبنا اهو. شايفين حتى النزول؟ شايفين المسافه دي كلها؟ المسافه دي اللي بنحدد بها الباف اهو اهي. نبدا نقص الكم. نبدا نطلع ايه؟ القصه بتاعتنا.
اللي انا عايز اوصله لكم ان ال 12 دول عاملينهم للباف، والوسع الاساسي اهو، والسقوط من اول هنا اهو، ودولي اللي بنكشكشهم بنعملهم للايه، للجزء بتاع الباف بتاعنا. تمام. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا فندم ان شاء الله باذن الله ان شاء الله لقينا في تقدير للمتابعين وقدروا يوصلونا اللي احنا يعني بنتمناه، اكيد طبعا 100% هيجي لنا تشجيع ان احنا نكمل معاهم. لو مفيش تقدير طبعا نفسنا هتتسد ومش هنكمل معاكم، صح؟ ده الجبهه بتاعتنا يا حبايبنا. وده الكم اهوت يا حبايبنا، ده الكم. تمام. وده طبعا بتاع تصريف البنسيه بتاع الباترون. يبقى احنا كده يا حبايبنا عملنا كل حاجه في القصه النهارده. تمام. يا رب يكون النهارده طريقه الشرح عجبتكم. وطبعا هنعمل تنظيفه للرقبه زي اللي احنا بنعملها يا حبايبنا من دي بنفس الشكل دي، ونحط عليها الصدر بنفس الشكل اهو. ده الصدر بتاعنا اهو، الصدره بنحطه على القماشه كده اهي، ونبدا نقص على الدوران، هيطلع معانا الصدر يا حبايبنا زي ما انتم عارفين زي ما احنا بناخده. تمام اهي. يبقى احنا كده النهارده الفيديو بتاعنا كل التفاصيل فيه واضحه، وان شاء الله يا حبايبنا اللي عاوز يقدم في الكورس هيكلمنا على الرقم اللي انا سايبه. السلام عليكم.